côté de ce président. ربما C'est un plaisir. ربما السيد العمدة ما كنتي 80 عام ديالكم، ولكن انا عندي 59 عام ديال الانخراط في هذه الجامعه. J'ai pris ma licence ديال Frat Union Sport 1965. Premier championnat du Maroc 1968 sur Simplet comme équipier. عضو من الفريق الوطني للزوريك الشرعيه. هاد الوقت كنا on appelait ça le Tingawa، دابا جا الشراع de 1967 71. جبت الصوره وريتها. اذا عندي شوية المصداقية حتى انا باش نتكلم باسم، وعندي سفينة وكنخرج عادة مرتين في الاسبوع. اللي قال سيدي المدان، انا كنسجل عند المختار اللي كنظن اساسي، وطلب من السيد الوزير اجل هذا الانعقاد، هذا الجمع العام. ياك عندنا الجواب يا سيد الوزير على الانعقاد ديال هذا الجمع العام. اذا دابا الان عندنا ماشي غير عندنا قدامنا موظفين ديال الشباب والرياضه، عندنا المقيم يا سيد الوزير اللي a reçu la demande de M. le Président de l'Udem et il ne l'a pas accepté et il a maintenu cette réunion. بالنسبة ليا جميع الطموحات ديال سيدي المدن كنشك فيها. Je pense qu'effectivement on doit être beaucoup plus que neuf clubs dans cette fédération. النادي الملكي الزمالك طنجة. جمعية الدالية للرياضات البحرية. كيصوراك اصاحبي، راه مصور. الجمعية الرياضية لنادي المغرب. جمعية شباب الصويرة للرياضات البحرية. الصويرة. الخامسة ماشي هو كان ستين مزيان. النقطة السادسة، نعم. والنقطة السابعة، لا هي نعم. لن تصويت بالإجماع على اللائحة. أولا نهنئ السيد الرئيس على رئاسة المكتب المديري للجامعة الملكية المغربية للشعب. تنتمنوا له التوفيق وتنتمنوا للجامعة التوفيق والنجاح، لأن جامعة محترمة عندها مواصفات ديال الجامعات اللي يمكن لهم يمشيو لأبعد التقدير، سواء من الناحية التدبيرية ولا من ناحية النتائج التقنية. تنتمنوا لك التوفيق السيد الرئيس بمعية أعضاء المكتب المديري المحترم. الرجاء اللي عندنا كقطاع، الرجاء اللي عندنا كقطاع ديال الرياضة، وحنا متأكدين بأن السيد الرئيس غادي يمشي في هذا الطريق، هو لم الشمل حتى الإخوان اللي ما كانوش هنايا ما حصلوش على موقع في المكتب المديري. ما يمكنش كلشي يكون في المكتب المديري لأن كاين تحديد وكاين لجان تقنية ولجان اللي تيسطرها النظام الأساسي. تنتمناو أن كلشي يكون داخل لأن هذه أسرة، وتنتمناو لكم التوفيق والنجاح السيد الرئيس، وشكرا على الحضور. نشكروا الممثلين ديال الوزراء، الممثلين ديال ال comité olympique، الاخوان ديال لجنة تنظيم الامور، وكنشكروا جميع الاندية اللي وضعوا فيهم الثقة ديالهم فينا، و bien sûr كانوا عندهم اشتغلوا في هذا المجال هذا، وحتى الاندية اللي ما كانوش معنا اليوم هذه malheureusement انسحبوا، كنوعدوهم بان الجامعة غنجمعوا الشباب وغنجمعوا les clubs كلهم ندخلوهم معنا ان شاء الله وزيد القدام، ونساو هادشي اللي وقع كامل ونبداو صفحة جديدة في هذه الرياضة.